نتعرف. عم اقول اتعرف عليك، بس شو اسمك وقد عمرك؟ صح؟ لك احمد، 25 سنة. طب على فكرة أنا ماني قاعدة عم صورك، ها، يعني بإمكانك تسكري الكاميرا بدل ما تفرجيني المخدات، يعني أنا ماني فرحانة على مخدات. هيك قلتي؟ أنا بعرف ليش سكر الكاميرا أي شيء، والله العظيم ما بعرف. لك يا عيني في إشارة فيديو يعني تحت. إيه؟ إيه اضغط عليها خلص بتتسكر، ما في داعي تفرجيني مخداتك، حفظت لونهم. خلص تمام. إيه. أهلا. أنا اسمي أحمد، عمري 27 سنة، وأنتي؟ أهلا وسهلا يا أحمد، وعاشت الأسامي والعمر كله. الله يسلمك يا رب. وأنتي؟ أنا اسمي ملتم. شو؟ أنا اسمي ملتم. ملتم. ملتم؟ ايه اصولي أنا تركمانية، أنا ممرضة أسنان. أسنان؟ ايه ممرضة أسنان، بس أنا أصولي يعني تركمانية، بحكي عربي. لك على راسي والله. وبحكي تركي. ف لك على راسي. أهلي يعني أمي وأبوي يعني ولدوني هنيك، بس أنا أجيت لهون يعني تربيت، فهمت علي هيك؟ أيوة فهمت عليك. هلا أنت مقيمة في تركيا؟ ايه أنا باسطنبول عايشة. ما شاء الله، وين باسطنبول؟ بأي منطقة؟ بالفاتح عايشة. عمك أنت قريبة علي والله، كنت أنا من فترة يعني كنت في اسطنبول، بس ضبيت وجيت حاليا على سوريا. حلو، يعني حاليا أنت بسوريا. عم قول هدول المخدات ما في منهم بتركيا. لكن لا حاليا بسوريا، بس كنت فوت واطلع كثير يعني. ايوه ايوه فهمان عليك، فهمان عليك. اهلا وسهلا يا سيدي، وتشرفت بمعرفتك يعني. الله يسلمك يا رب. حلو، شو بتشتغل؟ شلون الوضع عندي؟ شو بتعمل بحياتك انت؟ والله للعن عرض حياتي ما بسوي شيء. ليش؟ انت شقد عمرك ما قلتي لي؟ عمري 25 سنة. بربك؟ اي نعم. ما بتحط، ما بتيجي، ما بتيجي نحط هالخبزات على الجبنات وربي يسر؟ ما فهمت. نحط خبزاتي على جبناتك؟ يعني أنا ما فهمت شو هي خبزات وجبنات، شو بدنا ناكل نحن؟ ما بتعرفي يعني هيك أمثال أنت؟ لا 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 لا، أنا عم أقول لك ربيانة هون كبرانة هون. أيوة. لك أنا والله خريج كلية إدارة واقتصاد. وعم بشتغل حاليا، وأحيانا بفوت وبطلع على تركيا. حلو، الله يرزقك يا رب. وحاليا شو بتشتغل أنت؟ ما فهمت يعني شو بتشتغل؟ حاليا بشتغل بالشؤون الإدارية بالجامعة والله. حلو، يعني تركت تركيا حاليا؟ لك ما تركتها. لك بفوت وبطلع، معي كرت تجارة. حلو، هلا فهمت، sorry ما كنت فهمانة. ولا يهمك، بس المشكلة اللي صارت إنه عم بعبر باب الهوا صاروا يسووا لنا مشاكل. ايه. بتعرفي انت. ايوه بعينك الله، بعينك الله يا قلبي. ايه، فعم نحاول هون نظبط من معبر باب السلامي. ايه حلو. من كل يعني. ايه. انا كان يعني كان كل روحاتي على اللهم صل اكنجيلر، ايه. بغجيلر، ايه. اللي بوسنا، اسنيورت، هالمناطق هذيك. ايه. بس يعني مستقر اكثر شيء بانطاكيا، بس انطاكيا شفت ايش صار فيها. ايوه بعينك الله، يعني ما في مشكلة سيدي. انا حاليا رح اعمل لك طلب الصداقة، وتشرفت جدا بمعرفتك. حاليا انا مضطرة اني اسكر الموبايل ويروح احط موبايلي على الشحن، وفي عندي ضيوف، يعني في عندي رفقاتي. ولا يهمك ولا يهمك، وانا تشرفت بمعرفتك كثير. شكرا، كلك ذوق. فهمنا فهمنا فهمنا، وخلينا يعني على تواصل اذا هيك. ايه ما في عندك اي مشكلة. يلا merci beaucoup، شكرا على الاتصال الحلو. لك اهلا وسهلا، وانت ميرسي لك. اهلا وسهلا، شكرا يا يلا سلامات. يلا سلامات، bye.